احلام، روحي نلعبوا لعبه. هاك شو هذا؟ lie detector، جهاز كشف الكذب. تحطي صبعك هنايا، انا غادي نسقسيك سؤال، اذا كذبتي يزعطك الضوء، اذا ما كذبتيش صافي انت صاحبتي و jamais تكذبي عليا. هاكي انا بروحي vraiment ما نكذبش. السؤال الاول، تبغيني انا ولا سفيان؟ هذاك ماشي سؤال شهره، باينة بلي نبغيكم في زوج. Oui. السؤال الثاني يا الكذابه، عام لي كنا مكومبين في البحر وكنتي مكملة مع سفيان وجيتي عندي قلتي لي الغالي دلق لي، قال لي حمبوك عمري ولي لي ما قديش بلا بيك. شكون اللي دلق الاخر، انت ولا هو؟ شد ذاك العام انا vraiment دلقش، باينة بلي هو. Oui، شهره، الله يعطيك العز، انا دلقت له. شتي ما نكذبش. عام اللي كنا في الترك وطلعنا في العبارة وجا عندك داك التركي عطاك ال numéro، est-ce que هضرتو موراها ولا لا؟ ما كيش تفيلمي ولا راني دايرة live؟ باينة بلي هضرت مع شتي كي داير ساعة عقليته ما عجبتني، جاي ضنف اللي كيديته. انا بروحي قلبي ينتمي الى سفيان، شتي. OK، est-ce que كراشيتي déjà في واحد من فاميلتي؟ واه. شكون؟ عبدو ولد خالتك كي داير. بنت الكلب، على بها كنت غير جاية رايحة داك النهار رخيصه. واه.